بونسوار شيرز élèves. دونك كيف ما كتعرفوا ان الدرس هذا مهم بزاف. هو في الامتحانات كاملين اللي كيكون يعني اغلبيه الامتحانات الجهوي كيكون فيهم الدرس ديالو ديسكور ديريكت اي انديريكت. دونك انا قلت اليوم نخدم معكم بزاف ديال لي فراز ديال ديسكور ديريكت اللي كاينه في لابوط ا ميرفي. في حال ما عطاوكم شي شابيتر نهار الامتحان يعني عطيحوا في شي جمله من هاد لي فراز اللي غادا نخدم لكم، اللي غادا نخدم معكم. ديجا انا دايره فيديو فيه شرح الدرس ديال الديسكور ديريكت كامل بالقواعد كامله، ودايره جمل بزاف مع التصحيح ديالهم يعني ابار لا بوط ميرفي. يعني بصفه عامه اللي بغى يمشي يرجع لا فيديو، ها فهاد لا فيديو هذا غير الجمل ديال لا بوط ميرفي ومع الشرح والتصحيح ديالهم. يعني القاعده كامله ديجا كاينه في فيديو اخر، ولكن من خلال الشرح اوتوماتيكمون غادي تعرفوا القاعده. وانا كنقول لكم خصكم تركزوا مزيان في الدرس هذا، حيت كيكون نهار الامتحان يعني واخا يعطوك فيه جمله وحده وما كيبقاش بلاش هاد الدرس هذا انه يتحطش. دونك اون فا كومونسي. لا بروميير فراز: ما مير m'ordonna habille-toi. ما مير m'ordonna habille-toi. هنا كنشوفوا لو فيرب انتروديكتور اول حاجه اللي هو ordonna. موردونا فاش نصرف يعني هنا عندنا باسي سامبل. اول حاجه خصني نعرف انا هاد لو فيرب انتروديكتور قبل ما نقرا الجمله. الا كان في البريزون راه لي طون ديال لا فراز ما كتبدلش. اذا هذا موردونا في الباسي سامبل صافي غادي نخدم عادي. خصني نلاحظ غير انه ما يكونش، رد البال انه ما يكونش في البريزون، ضروري ما يكونش في البريزون، حيت الا كان في البريزون لي طون ديال لا فراز ما كيتبدلوش، كيكونوا لي شونجمون اخرين ولكن لي طون لا. دونك هاد الجمله عاديه. نشوفوا دابا كيفاش نخدموها. دونك الفيرب شنو؟ ابي توا، هذا امر. يعني هذوك دو بوين والغيومي ما غاديش ندير فيهم كو، حيت ملي كنبدل كندير كو. دابا هذا امر. القاعده ديال الامر هي اللي بالصفر. امبيراتيف الامر شنو كيعطيني؟ كيعطيني دو بلس انفينيتيف. يعني داك ما مير موردونا نعاود نهبطها، ها هي اللي مكتوبه بالكحل غنخليها عادي. ما مير موردونا هذاك ابي توا شنو غتولي؟ غتولي دو بلس انفينيتيف يعني دو ابيي. ولكن داك طوا يعني قالت لي لبس، لبس انا كنعاود قالت لي لبس انا، يعني طوا تولي موا. ما مير موردونا دو مابيي. قلنا طوا تولي موا. نرجع في الاول باش ما يبقاش امر، تولي لا فراز عاديه، تولي في الانفينيتيف الفيرب يرجع للاصل ديالو. دوزيام فراز: جو ريبوندي. انا حيت من شي حاجات باش ما نطولش عليكم في الكتابه. دونك اللي كيهم ان جو ريبوندي عنده اي اس. هاد الفيرب هاد انتروديكتور ماشي في البريزون. يعني لما كان في البريزون كيف ما قلت لكم ما غاديش نخدم لي طون. هذا باسي سامبل. جو ne veux pas aller je ne veux pas aller en enfer. يعني ما بغيتش انا. كان لو ناراتور قال ليها je ne veux pas aller en enfer، بغيتش نمشي لونفير لجهنم. اذا هذاك جو فو فاش مصرف في البريزون. البريزون شنو هي كيعطيني في القاعده؟ كيعطيني لامبارفي ساهله. دونك هنا لو ناراتور قال ليها ما بغيتش نمشي لونفير على لو بان مور، على الحمام. يعني هو كينعسو وكيقول له انفير حيت ما كيحملوش. دونك جو ريبوندي عتولي تهبط كما هي عادي. داك دو بوين والغيومي كتحول شنو كتولي كو جو نو. هذاك فو غتصرف لامبارفي كو جو نو فولي كو جو نو فولي با aller en enfer. هادو هما لي شونجمون اللي عندنا في هاد لا فراز. troisième phrase: prends tes babouches et va au site me demanda mon père. اذا لا فراز اللي فيها الفيرب انتروديكتور ما عندناش هي الاولى، دابا هي الاخرى. كيفاش غادي نخدم انا في هاد لا فراز؟ دونك بعدا نشوفوا الغيومي. لا فراز برون تي بابوش يعني عندنا الامر. حنا انا بديت لكم يعني بالسهل الامر الطريقه ديالو سهله، هي دو بلس انفينيتيف. يعني برون شنو تولي؟ دو بروندر. ونبداو الفيرب انتروديكتور اللي عندنا الاخر نرجعوه الاول. مو دوموندا مون بير غتولي مون بير مو دوموندا. فيرب باسي سامبل. برون تي بابوش دو بروندر يعني هو قال خود، يعني لا من كنهضر عليا انا. دونك تي توا تولي موا و تي تولي مي.
de prendre mes babouches يعني قال لي ناخد هو كتعاود عليه prends tes babouches ولكن دابا ملي نجي نعاود عليه قال لي ناخد مي بابوش انا حيت هو اصلا كان كيهضر معايا انا وانا نعاود على راسي انا de prendre mes babouches et va au مسيد va عاوتاني امر نرجعو de plus infinitif et de aller et d'aller au مسيد. Quatrième phrase, Sidi Mohamed a dit. Donc le verbe introducteur est maintenant passé composé. A dit. J'étais réveillée au départ de mon père. J'étais réveillée فاش مكونجوغي هذا في البلوس كو بارفي. إذا البلوس كو بارفي في القاعدة شنو كيعطينا البلوس كو بارفي. بلوس كو بارفي هو l'auxiliaire être ولا avoir à l'imparfait plus le participe passé. Donc Sidi Mohamed a dit هاد لو فيرب انترودكتور ادي غنولي ناخد لا فراز نرجعها عادي سيدي محمد ادي وداك لي دو بوين غيومي غادي ترجع كو ملي كيكون الامر كتولي دو بلس انفينيتيف وفي لا فراز عاديه غتولي كو كيل ايتي دونك جو قال هو سيدي محمد قال وهذه هي الهضره اللي قالها دابا انا كنعاود عليه سيدي محمد قال كيل هو كيل ايتي ريفيي donc j'étais réveillée plus que parfait après plus que parfait au départ de mon père تولي son père انا عندي الضمير الغائب كنهضر عليه هو. La phrase 5 va devant tu as la main toute moite me recommanda ma mère. لاحظتوا هنا هاد me recommanda ma mère اما كتكون في الاول ولا كتكون في الاخر ولكن الا لقيتها انا في الاخر لا فراز غنولي نرجعها في الاول ديال لا فراز يعني تولي وعاد تقلب غنبدا بالسوجي هو الاول ما مير مي ريكوموندا. عندنا va devant الامبيراتيف الامر دو بلس انفينيتيف دونك هنا دالي devant et il ajouta هنايا ملي جبناها حيت لا فراز عندنا فيها جوج حاجات جوج ديال لي فيرب va devant عاوتاني هضرات وقالت هضره اخرى هي تشويه يعني غنقول قالت هاد الحاجه اي هاد الحاجه يعني قالت جوج حاجات دونك كنقول اي il ajouta que ولا اي كيل دونك هنا كنقول هو اضافت يعني واضافت ايضا ملي كتكون الفيرغول كتولي اجوتا que tu as شنو غتولي il ajouta que tu as لا يعني كتهضر مع tu as يعني انا كنهضر على راسي غنقول j'avais la main toute moite. Ma mère me dit je t'emmène prendre un bain يعني غادي نديك تاخد واحد لو بان je te promets une orange et un œuf dur. Ma mère me dit donc هنا ديرها في باسي سامبل ماشي بريزون كتشبه البريزون شنو غتولي ما مير مو دي نعاودها جو طومين هادي لا فراز سامبل يعني ماشي انتروغاتيف ماشي امبيراتيف ديكلاراتيف يعني غندير كو دونك هنايا شنو عندنا في فيرب انترودكتور يعني كانت الهضره عليا انا ما مير مو دي قالت لي انا دونك انا ملي غادي نجي نعاود جو طومين هي قالت غادي نديك انا نقول قالت غادي ديني يعني غادا نولي نهضر على راسي انا داك طوا تولي موا. ما مير مو دي qu'elle m'emmenait donc emmène فاش عندنا في البريزون يولي لامبارفي الفيرب بريزون كيعطينا لامبارفي prendre un bain et qu'elle هنا ما درتش ajouter et qu'elle je te promets يعني وهضره اخرى قالت et qu'elle me promettait يولي بريزون يولي في لامبارفي une orange et un œuf dur. La phrase 7 mon père interrogea donc هذه فيها قاعده اخرى تبعوا معايا مزيان. Mon père interrogea ma mère يعني سولها avec qui t'es-tu encore disputé. Mon père interrogea ma mère هنايا شنو عندنا mon père interrogea ma mère هبطناها الفيرب interroger introducteur في الباسي سامبل يعني نخدم عادي هنا داك دو بوين غيومي شنو درت pour savoir منين جبنا هاد pour savoir درت pour savoir avec qui غادا نخدم لا فراز عادي دونك انا شوفوا معايا هاد لا ريغل هادي سي لو فيرب انترودكتور اللي هو انتروجا اي كيستيوني الا كان الفيرب انترودكتور هو كيستيوني ولا انتروجي ملي كنجيو نخدمو اون اجوت pour savoir يعني باش يعرف
حيت لو فيرب انتروديكتور انتروجي سولها، يعني كنقول سولها باش يعرف، وعاد كنقول افيك كي. هاد ماركور انتروغاتيف كيبقى افيك كي كتولي افيك كي، بوركوا كتبقى بوركوا. عندنا بزاف لي شونجمون في الانتروغاتيف، وانا دايره الدرس ديال ديسكور ديريكت اند ديريكت شارحين القواعد كاملين والتمارين والتصحيح، هادو دايرين بصفه عامه، وهادو هاد الفيديو هذا بالضبط ديال لا بوات ميرفي، ولكن اون جينيرال دايره القاعده كامله. pour savoir avec qui. هنايا عندنا هو باش tu تهضر معاها، انا نقول انا elle c'était. دونك هنا عندنا لو فيرب se disputer. دونك هنايا فاش عندنا مصرف c'était encore disputé. passé composé غادي يعطينا الباسي كومبوزي ولا بلوس كو بارفي. شنو كيعطينا الباسي كومبوزي ولا باسي سامبل كيعطينا بلوس كو بارفي. هذا اكزامبل. il me questionna pourquoi pleures-tu. il me questionna، يعني القاعده قلنا الا كانت عندنا كيستيون ولا انتروجي كتولي pour savoir. دونك هنا il me questionna pour savoir و pourquoi كتولي pourquoi. كنحيدو داك لي دو بوين. pourquoi tu pleures في présent تولي je pleurais l'imparfait. La phrase 8. mon père conseilla à ma mère صحة ne l'envoie pas au MSID. ما ديهش للمسيد. il semble bien fatigué. دونك هنايا شنو نديرو مون بير كونسايي ا ما مير، هي نيت نولي نعاود نزلها مون بير كونسايي ا ما مير. داك جوج لي دو بوين و غيومي نو لونفوا با. شنو هذيك امر، قال لها ما ديهش للمسيد. يعني انا في الفيرب انتروديكتور كنهضر على راسي مون بير كونسايي ا ما مير، قال لها نو لونفوا با ما ديهش. شكون هو انا؟ اذا نجي نعاود لشي واحد نقول لها قال لها ما دينيش انا للمسيد. دو نو با مونفويي او مسيد. et il ajouta que je semblais bien fatiguée. donc il semble كان فاش عندنا كان في البريزون يولي في l'imparfait. لاله عيشه proposa à ma mère اقترحت عليها montons tous les trois. donc هنا عندنا montons شنو لو فيرب مونتي في الامر. اذا الامر شنو هو دو بلس انفينيتيف يرجع الاصل ديالو. دونك نعاود لاله عيشه proposa à ma mère de monter tous les trois. هنايا cet après-midi كتولي après-midi même. cet après-midi يعني cet après-midi كتولي l'après-midi même à Sidi Ali Bourel. donc لاله عيشه proposa à ma mère de monter. داك لي دو بوين كتحيد كتولي دو بلس انفينيتيف. la mère a dit à la caissière، يعني a dit passé composé قالت la caissière je te laisse mon fils. je n'ai pas eu encore une goutte d'eau pour me laver. يعني لا كيسير اللي كاينه في لو بان مور شنو سميتها لاله فطوم. شنو قالت ليها الام؟ قالت لها لاله زبيده جو تو ليس مون فيس، نخلي لك ولدي. دونك هنا لا مير ادي على كيسير ولا دي على كيسير في باسي سامبل كي لوي ليسي. يعني جو تو ليس الام قالت جو اتولي ال كيل تو يعني كتهضر مع هي تولي لوي laisse في البريزون يولي l'imparfait. son fils mon fils تولي son fils. et qu'il n'avait pas eu. والباسي كومبوزي قلنا شنو كيولي هو الباسي سامبل كيولي بلوس كو بارفي. avait je n'ai pas eu تولي elle n'avait pas eu encore une goutte d'eau pour كانت pour me laver تولي pour se laver. دونك هنايا عندنا بزاف ديال لي شونجمون. جو تو ليس يعني هنا كان لا مير قالت لا كيسير بانها غادا تخلي ليها ولدها et lui laisser son fils et qu'il n'avait pas eu encore une goutte d'eau pour se laver.